اللبن بقى احنا جايبينه ليه؟ اللبن لان احنا بنقول لو سمحتم عيان اللي بيعاني من الشخير بيقلل لي كذا حاجه. اول حاجه بيقلل لي منتجات الالبان، لان منتجات الالبان برغم انها مفيده جدا لينا. يعني مش جايبينه مش عشان ياخدوا، لا ده عشان ده نقول له ما تاخدوش. لا ده لو سمحت نقلله. مش هقول ان احنا نمنعه عشان فيه نسبه كالسيوم طبعا مهمه، لكن بنقلله بالذات ما نشربوش قبل ما ننام على طول، لان هو بيزود الافرازات، بيخلي المجرى التنفسي رطب، وده بيزود نسبه اللبن بقى اللزوجه بكل منتجاته بالظبط، كل منتجات الالبان. تاني حاجه طبعا المشروبات الكحوليه، بنقول لهم لو سمحتم اي حد متعود على حاجه زي كده لو سمحتم بلاش، ده برضه بيزود لي من نسبه وجود الشخير. تالت حاجه بنمنعها منهم، بنقول لهم اللحمه الحمراء. اللحوم الحمراء عموما لاي حاجه بتزود نسبه الالتهاب بتاعه الجسم. يعني المرضى اللي عندهم التهابات مزمنه بقول لهم لو سمحت نقلل من اللحمه الحمراء. دي معروفه طبعا، بتوع المفاصل كمان بالذات بيعرفوا ان هم يخفوا منها. بنقلل لهم منها لان دي بتساعد على وجود الالتهابات وتبقى التهاب مزمن. طب احنا بنفكر الناس برضو دايما زي ما كنا بنعمل في الفقره بتاعتنا الغذائيه ان احنا دي مش علاجات، احنا بنساعد الناس اللي اتشخصت حالتهم ودكتورهم قال لهم علاجكم ايه، ادويتكم ايه، جراحه مش جراحه، زي ما قلنا في الفقره مع الطبيب المتخصص. لكن احنا بنساعد كمان باني بنتحكم في الاكل اللي هو التغذيه بتبقى ليها دور وقائي قبل المرض وفي دور علاجي. الدور العلاجي بعض الاحيان بيحل محل علاج، لكن في معظم الاحيان بيساعد العلاج وليس بديل. ما هوش علاج وليس بديل، لا طبعا.